السلام عليكم. غنديرو التتمه ديال ديفلوبمون ليميتي. دابا غنشوفوا لي فونكسيون نيغليجابل. اشنو شفنا قبل؟ لي فونكسيون ايكيفالون شنو قال لنا؟ بلي واحد لي دو فونكسيون كيكونوا ايكيفالون في واحد لو بوين اكس 0، يعني بريسك كيكونوا ماشي متساويين ولكن متكافئين. الوغ متكافئين سيتادير ايكيفالون، كيكونوا بريسك ايكيفالون لبعضياتهم، ولكن هذيك بريسك هي كتعطينا واحد القيمه صغيره بزاف كنقدروا نهملوها، لان الا كانت شي حاجه صغيره بزاف كنقدروا نديروها نيغليجابل. الوغ داكشي اللي غنشوفوا اليوم كيفاش كنعرفوا بلي واحد الفونكسيون نيغليجابل دوفون واحد الفونكسيون اخرى، يعني واحد البوين اكس 0 ديال اون فونكسيون على اون فونكسيون اخرى ولقيناها كتساوي 0. بيان سور جي دو اكس خصها تكون ديفيرون دو 0. الوغ شنو كيعني لنا هاد الكتابه؟ بلي ديك لي فونكسيون اف دو اكس كتساوي جي دو اكس مي بلس واحد ليبسيلون صغيره، يعني واحد الفونكسيون هي صغيره. هذه هي اللي كنقولها فونكسيون نيغليجابل، بحيث هاد لا ليميت كون اكس تنفير اكس 0 ديال هذيك الفونكسيون تيغالا 0. الوغ اي اون نوت note f est égal plutôt g. D'accord? Alors voilà, on dit que f est négligeable devant g au voisinage de x0. Il est f négligeable devant g, f الفوق g لتحت. ردوا البال الترتيب، راه ماشي الا كانت f négligeable devant g دونك نقدر ندير لا ليميت ديال g de x على f de x. نو، خصكم تردوا البال للترتيب. f négligeable devant g ماشي هي g négligeable devant f، راه كاين فرق كبير. Alors on donne les exemples. Alors on a les deux fonctions. On a f de x égale à x au carré moins 1 ou g de x égale à l'exponentielle de x moins 1. Alors بغينا نشوفوا واش f négligeable devant g. Alors هذا هو la question. Est-ce que f est négligeable devant g? شنو غادي نديرو؟ غناخذ القاعده، يعني غنحسب لا ليميت كون x تنفير x 0 ديال f de x على g de x. شنو كتساوي لي لا ليميت x تنفير؟ Alors, on a un voisinage de quoi? Au voisinage de 1. Alors, au voisinage de 1, donc c'est x au carré moins 1 à l'exponentielle de x moins 1. Alors, je vais تعطيني. Alors, x au carré, alors كنعوض هنايا 1 تعطيني 1 moins 1 فوق. Et l'exponentielle de 1 c'est e moins 1. Alors شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي 0 على e moins 1. هذا ديفيرون دو 0، دونك 0 على واحد العدد هو 0، دونك هاد لا ليميت كتساوي ليا 0. الوغ الا ساوات ليا لا ليميت 0، دونك شنو كنقول؟ بلي f négligeable devant g au voisinage de x0 عندنا هي 1. الوغ f est négligeable devant g. Exemple آخر، بغينا نعرفوا واش الفونكسيون f de x égale l'exponentielle de x plus 2 ou g de x égale à x au carré واش f négligeable devant g في moins l'infini. Alors غنحسب la limite في moins l'infini ديال l'exponentielle x plus 2 على x au carré. Alors شنو هي la limite quand x tend vers moins l'infini ديال l'exponentielle de x؟ L'exponentielle de x moins l'infini فهو يؤول إلى 0 tend vers 0, donc c'est 0. إذا تعطينا 0 plus 2 على شنو هي la limite ديال x au carré moins l'infini au carré c'est plus l'infini, donc تعطينا على plus l'infini. عدد nombre على l'infini donc c'est 0, donc est égal à 0. D'accord? Alors f négligeable devant g au voisinage de moins l'infini. ناخذ exemple آخر. exemple آخر عندي la fonction f de x égale à cosinus de x plus x au carré et fonction g de x égale à x à la puissance 6. Alors شنو بغينا نعرفوا؟ واش f négligeable devant g au voisinage de plus l'infini. Alors شنو غنحسبوا؟ la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x على g de x تيغال شنو هي f de x؟ هي الكوسينوس دو x، باردون خصني لا ليميت هنايا، ديال كوسينوس x plus x au carré
على كوسينوس ا بويسونس 6. الوغ شنو هي الكوسينوس؟ دابا غندير تعويض. اول حاجه كنديرو كنعوضو كوسينوس بلس لانفين. عندي كوسينوس دو اكس. اشنا هي لا ليميت دو اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال كوسينوس دو اكس؟ غادي نجيو نشوفو شنو هو المنحنى ديال اكس ديال كوسينوس دو اكس. الوغ داير بحال هكا كيتعاود. الوغ كوسينوس دو اكس فهي فونكسيون اللي هي بيريوديك. البيريود ديالها هو 2 بي، يعني كتعاود في كل 2 بي كتعاود نفسها. اذا كنقولوا بلي فونكسيون اللي هي بيريوديك، يعني مره كتساوي 1 مره موان 1 مره قيام بين 1 و موان 1. دونك ما كنعرفوش شنو هي لا ليميت اكزاكت بلس لانفين، حيت يكون عندها بزاف ديال لي شوا. دونك شنو غادي نديرو؟ خصنا نشوفو شي طريقه ديال اللي تخرجنا باش نحسبوا هاد لا ليميت. فكاينه واحد التيوريم ديال دو جوندارم اللي شنو كتقول لينا؟ الا عندنا واحد دو فونكسيون فنقدروا نحسبوا لا تيوريم دو جوندارم. شنو كتقول لينا؟ الا عندنا اف دو اكس محصوره بين جي دو اكس و اش دو اكس، ولقينا لا ليميت كون اكس طونفيغ لواحد ا مثلا ديال جي دو اكس كتساوي لا ليميت كون اكس طونفيغ ا ديال اش دو اكس كتساوي باغ اكزومبل واحد العدد ك. الوغ لا ليميت ديال اف دو اكس حتى هي كتكون هي ك كون اكس طونفيغ لهداك العدد. الوغ هادي شنو هي؟ هادي هي التيوريم دي جوندارم. الوغ حتى هي كتعاوننا بزاف دي فوا باش نخدمو دي ليميت اللي ما كيكونوش معروفين. بحال دابا لا ليميت ديال كوسينوس ما يمكنش ليا نعرفها، على حيت كما قلت لكم الكوسينوس كتبقى غادا هكا، يعني كتبقى تعاود لي فالور ديالها. دونك سي با ايفيدون اننا نقولوا كوسينوس في لانفيني راه واحد العدد. الوغ شنو كنعرفوا على الكوسينوس دو اكس؟ فجميع القيم كيف ما كان اكس كينتمي ا كيكونوا محصورين بموان 1 و ا. دونك غنحاول ناثر هاد لا ليميت باش نلقى كوسينوس دو اكس غنزيد لها اكس او كاري. دونك كوسينوس دو اكس بلس اكس او كاري غتكون محصوره ليا بين اش بين اكس او كاري موان 1 و اكس او كاري بلس 1 على اكس على بويسونس 6. دونك غنقسم على واحد العدد اللي هو موجب، دونك ما عنديش مشكل. غنقسم على اكس على بويسونس 6 اكس على بويسونس 6 اكس على بويسونس 6. دونك دابا باش نحسب هاد لا ليميت خصني نشوف هاد لي ليميت بجوجهم واش متساويين. اشنا هي لا ليميت كون اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال اكس او كاري موان 1 على اكس على بويسونس 6؟ شنو كنقولوا؟ عندنا فونكسيون اللي هي راسيونيل، دونك كناخذ اكبر اس على اكبر اس هي لا ليميت بلس لانفيني ديال x على بويسونس 2 على x على بويسونس 6. دونك شنو هي x غنختزلو x على بويسونس 2. دونك غتبقى عندي لا ليميت بلس لانفيني ديال 1 على اش غتبقى لي حيت منها جوج تبقى لي x على بويسونس 4. دونك بلس لانفيني على بويسونس 4 هو بلس لانفيني، اي 1 على بلس لانفيني والعدد على لانفيني فهو 0. دونك تيكالا 0. ميم شوز بالنسبه للاخرى ديال x على بويسونس 2 بلس 1 على x على بويسونس 6. دونك هي لا ليميت ديال x او كاري على x على بويسونس 6. دونك 1 sur x يعني ميم شوز ديال هنايا. دونك حتى هي 0. دونك هذه كتمشي لزيرو وهذه حتى هي كتمشي لزيرو. دونك اوتوماتيكمون حتى ديك اللي بيناتهم في هذاك بلس لافين حتى هي غتكون غادا زيرو. دونك تيكالا زيرو. دونك بما ان لقينا لا ليميت ديال هاد اف دو اكس على جي دو اكس تيكالا زيرو، دونك اف نيغليجابل devant g au voisinage de plus l'infini.